السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله وسؤال أولمبيات، وهذا السؤال من ألمانيا. هنا معنى إذا كان A زائد B بتساوي AB بتساوي A على B، المطلوب إيجاد قيمة A ناقص B بتساوي كام؟ طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات بجانب قوائم القناة لمحتوى القناة الآخر. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا من المعادلة المعطاة أنا ممكن أكون المعادلة الأولى من الجزء الأول ده اللي هيكون فيه هنا A زائد B بتساوي B، وهذه المعادلة رقم 1. هنا بطرح البي من الطرفين فهيكون معانا طبعا الجزء ده هيكون معاك هنا A زائد البي بتساوي هنا B ناقص البي. طب هنا انا ممكن اخد البي كعامل مشترك، يعني هنا A بتساوي وهنا B كعامل مشترك، هيكون الباقي هنا A ناقص 1. وهنا أنا ممكن أرجع أقسم على B للطرفين، يعني بالقسمة على B، فبالتالي هنا هيكون معانا. وطبعا حيث ان انت عندك هنا ان الملاحظة برضو ان البي لا تساوي الصفر. منين عرفت الكلام ده؟ من هنا ان A على B اهي بتساوي A على B، فبالتالي لابد ان تكون لا تساوي الصفر. فبالتالي هنا هنختصر الجزء ده مع الجزء البي مع البي، فهيكون معاك ان A على البي بتساوي A ناقص الواحد. وطبعا احنا عندنا ان A زائد البي بتساوي A في B بتساوي A على البي، ما ننساش ده كمان. فبالتالي A على البي بتساويها A زائد البي، يعني هنا A على B ممكن نكتب بدلها A زائد البي لأن الاتنين متساويين بالفعل، بتساوي هنا A ناقص الواحد. طيب هنا عندنا إن احنا ممكن نضيف للطرفين سالب A وهنا سالب A، فبالتالي هنا الجزء ده هيروح والجزء ده هيروح، هنطلع من كده إن البي هنا هتساوي سالب 1. يبقى طلعت إن البي معايا بسالب 1. تعال اما نعوض في المعادلة رقم 1. المعادلة رقم 1 اللي كانت بتقول لي ايه؟ المعادلة رقم 1 A زائد B بتساوي AB. هنكتبها هنا اهي، A زائد الB بتساوي AB. دي كانت المعادلة رقم 1. هنعوض عن قيمة الB هنا معايا بسالب 1، فبالتالي هيكون معايا ادي A زي ما هي اهي زائد سالب 1 بتساوي A مضروبة في سالب 1. طيب هنا يبقى A سالب 1 لأن موجب في سالب بسالب بتساوي هنا سالب يبقى سالب طيب تعال اما نضيف موجب طبعا هنضيف للطرفين موجب فبالتالي هنا هيروح وهنا هيكون معايا 2 بتساوي كام؟ 2 ناقص الواحد الأول، ناقص الواحد بتساوي هنا الصفر. طيب هنضيف برضو هنا المعكوس الجمعي للسالب 1، يبقى الواحد هتضيفه للطرفين، فبالتالي هنا بالسلامة ده وهيطلع من كده إن الاتنين بتساوي هنا الواحد. طيب تعالى اما نقسم على معامل اللي هو نقسم على الاتنين للطرفين، فهنا دي بالسلامة هنطلع بكده ان قيمة لان انت هتختصر هنا هتساوي كام؟ هتساوي هنا النصف، يعني ممكن نقول بتساوي 5 من 10. طيب المطلوب بقى يبقى انت كده انت معاك اهي موجودة، وانت معاك مين كمان؟ ومعاك البي انت كنت جايبها اهي كمان. طيب المطلوب هنا عندي كان هو عايز في المسألة؟ عايز قيمة A ناقص البي. A ناقص البي ادي A ناقص البي، نكتبها هنا A
ناقص البي بتساوي كام؟ الاي عندي اللي هي ب5/10 اهي، 5/10 ناقص البي اللي هو -1، دي بتساوي هنا 1، دي 5/10 يعني نص، نص وواحد يعني 1 و5/10 يعني 1.5. إذا المسألة حلها طلع معايا 1 و5/10، يبقى 1 و5/10 يعني 1.5. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.